كبير في لون السماء بسبب قوة الرياح وبسبب تصاعد كبير للغبار. فكيف كتلاحظوا معنا ان السماء ولات كتبان حمراء بسبب هذه القوة كبيرة للغبار والرياح. نسال الله السلامة ونسال الله العافية لجميع المغاربه. كيف كتابعوا معنا في هذه اللحظات، اذا يعني كتشوفوا اللون تاع السماء كيفاش ولا، يعني ولا في واحد اللون اللي نادرا فيما كنشوفوا هذا اللون، لدرجة ان السماء ولات كتبان باللون الاحمر او اللون البني. السلامة لجميع المغاربه، وايضا نتمنى ان هذه الرياح تمر مرور الكرام وتمر بخير على المغاربة كاملين. كيف ما سمعتوا انه تم سقوط المجموعة من الاشجار اللحظات، وكذلك مجموعة من اللحظات في الدار البيضاء الجديده، كاين خلي طاح على الطوموبيلات، كاين اللي طاح على السيارات. نسال الله السلامة في هذه اللحظات. اذا كيف كتشوفوا معنا ان اللون ديال السماء ولا احمر، نسال الله السلامة لجميع المغاربة. صراحة نادرا فيما كنشوفوا بحال هذا المنظر، صراحة هذا المنظر اللي قليل في كنشوفوه. يعني كيف كتشوفوا هنايا، يعني اللون ولا تبدل، اللون ديال السماء ولا يعني لون بني مائل الاحمر. نسال الله السلامه. كان تساقط عدد كبير الاشجار بمختلف اقاليم المملكه. نتمناو هذه الموجه ديال الرياح تمر بخير وعلى خير. بالفعل اخي ان هذا التصاعد ديال الرمال وتصاعد ديال الغبار هو اللي كيؤدي التغير ديال اللون اللي تغير بين مثلا غير دابا كان واحد ال live قبل قليل كان اللون عادي، بينما تغير في هذه اللحظه. كتابعوا معنا الشمس ما بقاش كتبان مزيان، اذا حتى الغبار كيحجب علينا الضوء ديال الشمس في هذه اللحظات. نسال الله السلامة ولجميع المغاربه، ونتمنوا تاكدوا لينا المغاربة كاملين من كاع المدن المغربية كيفاش دايرين الاجواء عندكم تماك. سمعنا ان مجموعة من الاماكن، مجموعة من المدن المغربية تم تساقط فيها ديال العديد ديال الاشجار. نسال الله السلامه، نسال الله السلامه. في هذه اللحظة كيف كتابعوا معنا ان اللون تبدل.